أنهار أستراليا احتوت على مخلوق مذهل امتلك منقار بطة بيعتبر من الثدييات وبيتكاثر عن طريق وضع البيض، ده خلد الماء. ولما نروح لغابات أستراليا الكثيفة هنجد زواحف وحشرات مريبة وعملاقة. دي عينة بتوضح مدى غرابة أشكال الحياة في أستراليا حالياً، ويمكن ده بسبب انعزالها عن باقي الكوكب. وفي الحلقة النهاردة هنسافر لأستراليا في العصور الجليدية، هنتعرف على مجموعة من الحيوانات بتسمى الميجا فونا، أي الحيوانات العملاقة. هنتكلم في السريع عن الأحوال المناخية والجغرافية لأستراليا خلال العصور الجليدية، وهنتعرف على أبرز المخلوقات اللي عاشت في وقتها. ولو عندك آلة زمن يا عزيزي المشاهد، ما انصحكش إنك تسافر لأستراليا في الوقت ده، لأنك هتعاني جدا. السكان الأصليين اللي كانوا عايشين هناك كانوا عايشين في رعب حرفيا. وأنت تسافر ليه أصلا وأنا موجود؟ مشروبك المفضل يجهز علشان هنسافر مع بعض لأستراليا في العصور الجليدية ونكتشف حيواناتها العملاقة. أستراليا في العصور الجليدية كانت قريبة جدا من موقعها الحالي، الاختلاف لا يكاد يلاحظ، لكن كان في انخفاضات في مستويات سطح البحر، وده أدى إلى إنشاء جسور برية مؤقتة بين البر الرئيسي لأستراليا ومنطقة تسمانيا في الجنوب، وأيضا أستراليا وغينيا الجديدة في الشمال. وده طبعا كان بيسمح لتنقل الحيوانات المختلفة بين أستراليا والمناطق المحيطة. بالنسبة للمناخ، فبسبب ذوبان الكثير من الأغطية الجليدية القطبية وإعادة تجمعها مرة أخرى، المناخ في أستراليا كان متقلب بشكل ملحوظ. كان دايما بيدخل في دورات مناخية سريعة بتتنقل من الحالات الجليدية اللي فيها المناخ بيبقى بارد وجاف، والحالات الدفيئة اللي فيها المناخ بيبقى رطب وأكثر دفئا. وده طبعا كان بيؤدي إلى عدم اتزان في مستويات سطح البحر، لأن خلال الحالات الجليدية مستويات سطح البحر بتنخفض لأن المية بتنحصر في الأغطية الجليدية، وطبعا كان بيحصل فيضانات خلال الحالات الدفيئة نظرا لذوبان الأغطية الجليدية. لكن بالنسبة للنباتات الأسترالية كان في تكيف ملحوظ على الأجواء الجافة، على عكس أنماط الغابات والأراضي العشبية والصحراء. كل ده كان متقلب على مدار عصر البليستوسين. ولو هنتكلم عن الأجواء في باقي العالم، هنقول إن في أوروبا كان في انتشار للحيوانات العملاقة الشهيرة اللي زي وحيد القرن الصوفي والماموس، أسد الكهوف ودببة الكهوف. وبالنسبة لأمريكا الشمالية كان في انتشار لكسلان الأرض العملاق، وطبعا القطط ذات الأسنان السيفية. لكن الغريب إن الحيوانات اللي عاشت في أفريقيا خلال العصور الجليدية كانت هي اللي عايشة دلوقتي. يعني مثلا خلال الفترة ديت في أفريقيا عاشت الفيلة والزرافات بالإضافة لوحيد القرن وفرس النهر. وأنا في الحقيقة بجد إن ده أمر مذهل جدا، لأن في نهاية العصور الجليدية أغلب الحيوانات اللي عاشت في أوروبا وأمريكا انقرضوا. فإزاي حيوانات أفريقيا عرفت تتجنب الانقراض الجليدي؟ ده سؤال لحلقة تانية. لكن دلوقتي السؤال المهم، كيف كانت الحيوانات خلال قارة أستراليا؟ وده الجزء اللي جاي من الحلقة، وأكد لك يا عزيزي المشاهد إنك هتنبهر بمدى تنوع وغرابة الحيوانات هناك. الثدييات البيضاء بتعتبر من أغرب الحيوانات على وجه الأرض. يعني معروف أي نوع من الثدييات بيولد عادي جدا، لكن وحيدات المسلك أو القزميات دي ثدييات بتبيض، والعيلة دي بتضم حيوانات زي خلد الماء وقنافذ النمل بأنواعهم الثلاثة. وسواء خلد الماء أو قنافذ النمل الاتنين في منتهى الغرابة. وفي أستراليا خلال الوقت ده عاش واحد من أكبر قنافذ النمل على الإطلاق، وهو ميري جلاسز. القنفذ ده امتلك وزن بيتراوح من 30 ل 40 كيلو جرام، وده بيعتبر وزن كبير مقارنة بالأفراد الحالية. الحيوان ده كان خبير في اصطياد الحشرات مهما كانت صعبة الوصول إليها خلال الأراضي الصلبة، وده راجع للخطم الطويل. وعلى عكس أقربائه من قنافذ النمل الحاليين، من المحتمل إنه امتلك فراء أكثر كثافة ليتكيف مع مناخ العصر الجليدي. ويمكن الأجواء في الفترة دي ما كانتش بتوفر البيئة المستقرة المليئة بالمصادر الغذائية، لكن ميري جلاسس تميز بقدرة على الحفر وسرعته البطيئة في التمثيل الغذائي، وده خلاه يقدر يعيش لفترات طويلة بدون غذاء. وفي الحقيقة الثدييات البيضاء كانت واحدة من أكثر المخلوقات انتشاراً وغموضاً في أستراليا، بس ما كانتش العنصر الرئيسي، لأن المكانة دي راحت للجرابيات. ولما نتناقش عن جرابيات أستراليا لازم نتكلم عن دبروتودون الجراب العملاق. فضل دبروتودون المكوس في السهول شبه القاحلة والسافانا بالإضافة للغابات المفتوحة بعيداً عن المناطق الساحلية الجبلية. والحيوان ده امتلك وزن بيصل ل 2800 كيلو جرام، وارتفاع 180 سنتي، وطول جسم 3 متر و80 سنتي. بالحجم ده اتصنف على إنه أكبر جرابي عاش على وجه الأرض. وعلشان يعرف يغذي جسمه الضخم
كان بيتناول ما يقرب من 120 كيلو جرام من النباتات المختلفة يومياً، فمن الواضح إنه أثر على البيئة بتاعته بشكل ملحوظ. ومن الحاجات اللي لاحظتها وأنا بدرس دبروتودون إن سكان أستراليا ممكن يقبلوا أي حاجة عادي جدا، ما عدا إنك تصنف دبروتودون على إنه ومبت عملاق. لا ثانية واحدة يا جيو، إيه هو الومبت ده معلش؟ الومبت ده عزيزي المشاهد هو فصيلة من الثدييات الجرابية اللي بتنتمي لرتبة ثنائيات الأسنان الأمامية تحت المسمى العلمي فومباتيدي. فكان في اعتقاد إن دبروتودون عبارة عن ومبت عملاق منقرض، لكن اتضح إنه بينتمي لعائلة منفصلة. لما نتجه لتوصيف دبروتودون هنجد إنه حيوان عاشب امتلك راس كبيرة جدا بالإضافة لأطراف متينة وفراء كثيف. الأطراف المتينة ساعدته جدا في الحركة ودعم وزن الجسم. الفراء الكثيف كان حماية من البرودة. لكن ليه حجم راسه كان كبير كده؟ ما كفاية تنمر يا جيو، ده مات من آلاف السنين، يعني بدل ما نفتكره بالخير نقعد نتنمر عليه. يا عزيزي المشاهد صدقني أنا مش بتنمر، أنا عايزك بس تبص معايا على الجمجمة. أول حاجة نشوفها إنه بيمتلك فم عملاق بيحتوي على فك قوي وقواطع أمامية كبيرة، وده طبعا كان عامل أساسي في سهولة قطع الأغصان ومضغ الأوراق الصلبة. يا عزيزي المشاهد حجم القواطع الأمامية كانت مماثلة لحجم الموزة، فبالمواصفات دي حجم الجمجمة كان هيبقى كبير، فلازم الوزن يخف علشان يقدر دبروتودون يحرك راسه بكل سهولة. وهنا يجي دور الأشعة المقطعية اللي وضحت إن جمجمة دبروتودون امتلكت الكثير من الجيوب الهوائية اللي بفضلها خففت وزن الجمجمة وساعدت دبروتودون إنه يتزن، وده اللي خلى حجم الجمجمة الكبير خاصية مهمة جدا. يمكن بانت إنها ضخمة من بره، لكن من جوه كان فيها كمية محترمة من الهواء خففت الوزن الكلي للجمجمة. ودي المعادلة الصعبة اللي من خلالها دبروتودون عرف يتكيف مع أسلوب حياته، لأن بكمية النباتات الضخمة اللي كان لازم يلتهمها كان محتاج فك قوي وقواطع كبيرة اللي بدورهم كبروا حجم الجمجمة. فلولا الجيوب الهوائية كان زمان دبروتودون معرفش يشيل دماغه من على الأرض. وعلشان دبروتودون كان بيعيش في مجموعات وبتشير آثار الأقدام المتحجرة على إنه سافر لمسافات طويلة، ففي اعتقاد إن الحيوان ده كان بيتسم بالهجرة الموسمية. وإحنا ذكرنا إن في جسور برية بتتكون، فممكن يكون دبروتودون هاجر للمناطق القريبة من أستراليا، لكن المعلومة دي لسه مش أكيدة. طب يا جيو أنا ما فهمتش قوي هو بينتمي لأي تصنيف. بص يا عزيزي المشاهد، دبروتودون هو فرد من العائلة الكبيرة فومبوتومورفيا، وده معناه إنه قريب من الومبت، لكنه بيندرج تحت العائلة الأصغر اللي بتسمى دبروتودونتي، واللي برضه بتنقسم لعائلتين أصغر، عائلة دبروتودون وعائلة زيجوماتروني. وده بيوضح إن زيجوماتروس هو أقرب الجرابيات إلى دبروتودون. زيجوماتروس برضه كان بيتميز بحجم كبير، لكنه كان أصغر من دبروتودون بوزن يتراوح من 500 إلى 700 كيلو جرام، وكان بيفضل المكوث في البيئات الرطبة والحياة المنعزلة عكس دبروتودون. وفي الأغلب اتغذى زيجوماتروس على النباتات المائية، ده بالإضافة إنه امتلك فك قوي قادر على طحن النباتات القاسية. بتشير بعض الأدلة إنه ممكن يكون كان بيقضي وقت طويل في المية زي فرس النهر الحالي، يعني علشان يتجنب الحيوانات المفترسة زي الأسود الجرابية، وكمان ينظم حرارة جسمه. من الواضح إن عائلة دبروتودون كانت جرابيات مدهشة جدا، لكنها ما كانتش الأكثر غرابة لأن اللقب ده راح لبيلاركيستيس. الحيوان ده من كتر غموض الحفريات بتاعته اعتقد العلماء قديما إنه أضخم أفراد عائلة الكنغر، لحد ما توصلنا إنه جرابي رباعي الحركة مقارب لدبروتودون وزيجوماتروس عن أي أفراد الكنغر. لكن برضه الوصول للشكل النهائي لبيلاركيستيس مازال معضلة. المعلومات اللي إحنا متأكدين منها إنه جرابي رباعي الحركة أطرافه كانت منخفضة وامتلك أذرع عضلية قوية بالإضافة للديل الصغير. لكن الفكرة بقى شكل راسه كان عامل إزاي؟ بيلاركيستيس امتلك طول يصل ل 2 متر ووزن حوالي طن. الفكرة بقى إن جمجمة الحيوان ده امتلكت فتحة أنف غريبة، أقرب تصور ليها كانت جمجمة التبير الحالي. وفعلا لو قارنا الجمجمتين مع بعض هنجد تشابه ملحوظ، وده عطى للعلماء انطباع إنه امتلك زلومة صغيرة زي التبير. ونظرا إنه امتلك فم متقدم للأمام، اكتشفنا إنه امتلك لسان طويل مميز في إمساك النباتات. الغريبة إنه امتلك مخالب قوية جدا غريبة على أي حيوان عاشب، مخالب وصفها الباحثين إنها سكاكين حامية، ده غير عظمة الساعد ومفصل الكوع تميزوا بمواصفات تشريحية غريبة. وده دليل على استخدام بيلاركيستيس للمخالب بتاعته في تجريد لحاء الأشجار، يمكن علشان يتغذى عليها
أو يقطع الأشجار المرتفعة علشان يوصل للورق. فكرة إن بيلاركيستس امتلك أنف ممتد أو زلومة زي التبير ما زالت غير مؤكدة، لكن الأكيد إنه استخدم اللسان الطويل في أسلوب غذاء مشابه للزرافة. بتشير الأدلة الإحفورية إنه كان مخلوق انفرادي، فضل الحياة في الغابات الكثيفة أو المستنقعات والبحيرات الضحلة القريبة من الغابة. بصراحة ده من أكتر المخلوقات الغريبة اللي درستها هنا في القناة. في الأول اعتقدوا إنه كنغر عملاق، بعد كده جرابي رباعي الحركة ومقارب للتبير، وفي الآخر طلع قريب جدا من عائلة دبروتودون، ولحد دلوقتي شكله النهائي غير معروف بنسبة 100%. وبما إن إحنا ذكرنا الكنغر العملاق، تعالوا ننتقل للكنغر اللي شبه بالتيركس ما بين الجرابيات. بروكوبتودون ده أضخم كنغر عاش على وجه الأرض. أسلاف الكنغر بشكل عام عاشوا من حوالي 13 مليون سنة، وانقسموا لعائلتين أساسيتين: عائلة ماكروبيدني، ودي العائلة اللي بتضم الكنغر الحالي، وعائلة ستينوريني، ودي بتضم الكنغر قصير الوجه. بروكوبتودون بقى بيعتبر أضخم كنغر قصير وجه، بوزن يصل ل 240 كيلو جرام وارتفاع 2 متر، وممكن كمان يصل لأشجار بارتفاع 3 متر عن طريق رفع أقدامه الخلفية واستخدام ديله في الاتزان. امتلك بروكوبتودون جمجمة قصيرة ووجه مسطح مع عيون موجهة للأمام، سمحت له برؤية مجسمة ساعدته في تقدير المسافات، ده بالإضافة للفك السفلي القوي. وواضح من شكل الأسنان إنه اعتمد على النباتات فقط في الغذاء، لأن كان في معتقد خاطئ بإنه ثنائي التغذية. هو صحيح كل نباتات بس، لكن بسبب عضلات الفك القوية قدر يلتهم أصعب النباتات ويهضمها بسهولة. امتلك بروكوبتودون 4 مخالب في كل إيد، بس المخلبين اللي في الوسط كانوا أكثر طولاً، مكنوه من إمساك أغصان الأشجار بكفاءة. الغريبة بقى عايزين المشاهد هي طريقة تنقل الكنغر ده. معروف إن الكنغر الحالي بينط على أقدامه الخلفية لكنه مش بيمشي. بروكوبتودون بقى كان بيتجول ماشياً، والباحثين قارنوا مشيته بمشية التيركس، علشان كده شبه بالتيركس ما بين الجرابيات. الغريب برضو إنه امتلك صباع واحد في كل قدم منتهي بضفر كبير جدا في الحجم. ده بصراحة من أكتر الحاجات اللي استغربتها في الشكل التشريحي لبروكوبتودون. عاش بروكوبتودون في جنوب أستراليا القاحلة. البيئة دي حاليا قاسية وبلا أشجار، لكن خلال العصر الجليدي كان الجو أكثر رطوبة وتواجدت بعض النباتات الصلبة. هي كانت برضو بتعتبر منطقة مفتوحة بلا غابات، لكنها كانت أفضل من الوقت الحالي. سواء بقى بروكوبتودون نط أو مشي، لازم لو شاف الأسد الجرابي يهرب على طول، لأن ثايلاكوليو كان مفترس مرعب في وقتها. ثايلاكوليو كان أضخم المفترسات الثدية اللي عاشت في أستراليا. طول جسمه كان حوالي 1.5 متر، وارتفاعه كان 75 سنتي. أما بالنسبة للوزن فتراوح ما بين 90 ل 160 كيلو جرام، ويبان إن ده حجم صغير بالنسبة للثدييات المفترسة الحالية اللي زي القطط الكبيرة مثلاً، لكن بالنسبة لأسد جرابي ده كان حجم كبير. امتلك ثايلاكوليو نظر قوي، جمجمة ممتدة، أطراف قصيرة قوية، وعضلات رقبة وكتف ممتازة. كل دي مميزات جعلته امتلك سرعة مباغتة وانقضاض سريع على الفرائس. لكن أهم ميزة في ثايلاكوليو هي الفك. الغريبة إن الباحثين اعتقدوا إنه اتغذى على الفواكه، لكن مع التدقيق في شكل الأضراس والأسنان وجدوا إنه تكيف أكثر مع التقطيع خلال اللحم والعظم. وبالنسبة للقواطع الأمامية فدول لوحدهم امتلكوا قوة ضغط رهيبة، ومع تحليل حفريات اللي وضحت غرز القواطع في العظم تم تقدير قوة عضة ثايلاكوليو بحوالي 1500 باوند لكل إنش مربع، متخطيا قوة عضة الأسد. فعلى الرغم من صغر حجمه إلا إنه كان نينجا، لا حرفيا كان نينجا. الأدلة الإحفورية اللي بترجع لدراسة المخالب وساعد ثايلاكوليو بتوضح إنه كان متسلق ماهر للأشجار، لأنه امتلك ساعدين أقوياء بالإضافة لمخالب ممتازة، خصوصاً مخلب الإبهام الكبير. يعني ممكن تكون ماشي في أمان الله خلال غابات أستراليا وفجأة تلاقي المفترس ده نط عليك، وما تحاولش تهرب لأنك كده كده ميت. تعال نقول يا سيدي إنك عرفت تنجو من المخالب الحادة، يا عزيزي المشاهد قوة الفك دي هتسحق عظامك. فطبعاً استخدام تسلق الأشجار كنقطة انطلاق على الفرائس مكنته من اصطياد أنواع أكبر منه بكتير زي دبروتودون مثلاً. ده غير إنه وصل لحيوانات مفترسين تانية ما قدروش يوصلوا لها برضه بسبب مهارة التسلق، وده خلاه مفترس مرعب في عصره. ثايلاكوليو عاش في مناطق مختلفة، البعض عاشوا في الغابات الكثيفة المغلقة، البعض الآخر عاشوا في الأراضي العشبية المفتوحة. ونظراً إن في حفريات لهياكل كاملة تواجدت بداخل كهوف، فمن المعتقد إن في أفراد عاشت في مجموعات بداخل الكهوف،
ويمكن دي كانت طريقة في حماية صغارهم. طب يا جيو، بما إن إحنا اتكلمنا عن مفترسات أستراليا، ما تيجي نلقي نظرة على طيور الرعب؟ بص يا عزيزي المشاهد، هي طيور الرعب ما كانش ليها تواجد كبير في أستراليا خصوصا في العصر الجليدي، لكن خلال الأولوجوسين من حوالي 8 مليون سنة كان في تواجد لطائر عملاق اسمه درومورنس، انتمى لعائلة طيور الرعد. الطائر ده كان بيزن من 300 ل 500 كيلو جرام، وطوله حوالي 2 متر ونص، وفي بعض الأبحاث بتقول إن هو وصل ل 3 متر. امتلك منقار هائل ولقب ببطة الموت بسبب علاقته الجينية بالبط، لكنه مش مصنف من عائلة طيور الرعب، بس ده ما يمنعش إنه كان طائر مرعب. درومورنس كان طائر كثيف البناء برقبة طويلة وأرجل مرتفعة. حجم الجمجمة كان مشابه لراس الحصان الحالي، وامتلك منقار عميق منحني. انتمى لعائلة من الطيور الغير طائرة اسمها درومورنيثيد، اللي بتندرج تحت طيور الرعد. والاقتراحات الأولى حول نمط غذائه تمحور في المحاصيل والنباتات الصلبة، لكن بعض الباحثين قالوا إنها أكثر ملائمة لتمزيق اللحم وسحق العظام. وهو فعلا امتلك منقار عميق، لكنه كان رقيق، وده دليل على قدرته الضعيفة في العض. فحاليا العلماء اتأكدوا إن درومورنس وكل أفراد عائلة درومورنيثيد كانوا نباتيين. ولو هنتكلم عن الأفراد اللي عاشت خلال العصر الجليدي في أستراليا، لازم نتكلم عن جيني يورنس. ده كان آخر أفراد عائلة درومورنيثيد. ممكن تكون مستغرب العيلة ديت أو أول مرة تسمع عنها، ممكن تكون برضو بتتساءل يمكن يكون دول أجداد للنعام الحالي. بس في الحقيقة يا المشاهد، العيلة دي عاشت في أستراليا فقط، وكانت مختلفة عن الأسلاف اللي أتى منهم النعام. ارتفاع جيني يورنس كان 2 متر، والوزن كان حوالي 240 كيلو جرام. طبعا هو حجمه كان كبير، لكنه كان أصغر من درومورنس، بس برضه امتلك جمجمة كبيرة بتحتوي على فك سفلي عميق ومنقار هائل مثل تلتين حجم الجمجمة الكلي. واللي أكد لنا إن الطائر ده ما كانش يقدر يطير، إنه ببساطة امتلك أجنحة بحجم أجنحة البطة، لكن على جسم أضخم بكتير، فطبعا مستحيل جيني يورنس كان يقدر يطير. الغريبة إن في حفريات لجيني يورنس احتوت على مجموعة من أحجار صغيرة في الحجم، كانوا بيبلعوها علشان تساعدهم في عملية هضم النباتات الصلبة، وكانت بتخرج عادي مع عملية الإخراج، لأن الأحجار كان طولها حوالي 12 ملم، فالتخلص منها كان أمر سهل، على عكس الأحجار اللي التهمها درومورنس. وممكن ده يكون دليل إن أنواع النباتات اللي اتغذى عليها جيني يورنس كانت أكثر ليونة من غذاء درومورنس. أكثر عقبة واجهت جيني يورنس هي الحياة في أستراليا مع تواجد الميجيلانيا السحلية الضخمة، لأن السحلية دي كانت دايماً بتستهدف جيني يورنس. الميجيلانيا كانت من الزواحف المفترسة اللي عاشت في أستراليا خلال العصور الجليدية، وحصلت على لقب أكبر الزواحف الأرضية على الإطلاق، طبعاً ده بخلاف الديناصورات. تشابهت الميجيلانيا مع الزواحف الحالية اللي زي التنين كومودو وسحال الورل. امتلكت جسم قوي البناء، أطراف قصيرة، ديل عضلي، وجمجمة مليئة بأسنان حادة زي السكاكين مخصصة لإمساك وتقطيع الفريسة. ونظراً إن مفيش حفرية كاملة لهيكل الميجيلانيا، كان صعب على العلماء إنهم يحددوا طول المفترس ده بدقة، لكن الأبحاث بتقول إن الطول تراوح ما بين 3 إلى 7 متر، والوزن كان حوالي 600 كيلو جرام. لكن من أهم المزايا في الميجيلانيا هي الجلد، لأنه كان مغطى بطبقة من العظم بتسمى الأوستيوديرمز، اللي ترجمتها جلد العظم. ودي خاصية دفاعية مذهلة حصنت الميجيلانيا من هجوم المفترسات أو حتى الأفراد الأخرى من نفس الفصيلة. ومن تحليل جمجمة الميجيلانيا واضح إنها كانت بتصطاد الفرائس الكبيرة بفك قوي احتوى على 40 سن أكبر ب3 مرات من الأسنان اللي امتلكها تنين كومودو، أسنان ممتازة في التقطيع، وكمان جمجمة صلبة لإمساك الفرائس. في حفريات لأسنان الميجيلانيا متواجدة في ثدييات عملاقة مثل دبروتودون وبروكوبتودون وكمان جيني يورنس، وده وضح مدى خطورة السحلية دي على أغلب حيوانات أستراليا. وميزة تانية خلت الميجيلانيا من أخطر المفترسات هي الغدد السمية، اللي احتوت على نوع من السموم المؤلم جدا بيسبب نزيف حاد وضعف في وظائف الأعضاء. عاشت الميجيلانيا في بيئات متنوعة من الغابات للسهول العشبية، وفي بعض الأدلة بتقول إنها كانت بتستهدف أفراد من البشر الأوائل اللي سكنوا قارة أستراليا. ويمكن الميجيلانيا كانت سحلية مرعبة جدا، لكن عايزك يا عزيزي المشاهد تلقي معايا نظرة على الكونكانا التمساح البري. على عكس التماسيح الأسترالية الحالية، التمساح الكبير دوت عاش على الأرض. أرجل الكونكانا المرتفعة خليته صياد سريع جدا، دخل في مطاردات مع الثدييات وطيور وزواحف، ما خلاش حاجة إلا لما افترسها. طول الكونكانا تراوح من 3 إلى 7 متر، والوزن كان حوالي 250 كيلو جرام.
امتلك أسنان منحنية مسننة شبهوها العلماء بالشفرات الحادة، سهلت عليه طبعا عملية الاصطياد. ده غير إنه امتلك العديد من النتوءات على الجمجمة، غالبا كانت بتستخدم في تنظيم حرارة جسمه. أغلب الاقتراحات بتقول إن الكونكانا كان تمساح بري، لكن في بعض الأبحاث بتدعم نظرية إنه شبه مائي. وزي ما السكان الأصليين لأستراليا ما سلموش من الميجلانيا، برضو الكونكانا استهدف بشر أستراليا الأوائل. بحلول 40 ألف سنة مضت، كانت معظم الحيوانات العملاقة انقرضت بالفعل. هل ده بسبب التغيرات المناخية، ولا فقدان الموائل، ولا يمكن تدخل البشر؟ صحيح الحيوانات دي مش موجودة دلوقتي، لكن قصتهم ما زالت بتروى من خلال الحفريات، اللي برضه من خلالها هنكتشف سبب انقراضهم في الحلقة اللي جاية. فما تنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس علشان توصل لكم الحلقة أول ما تنزل. ولو الحلقة دي عجبتكم، اللايك هيشجعني جدا إن أنا أستمر. صفحة الفيس في الوصف بنزل عليها محتوى شبه يومي، وأيضا قناة الأفلام هنزل عليها كمالة أفلام جوراسيك بارك. مستنيكم هناك. ولو حابب تنضم لسيرفر الديسكورد، الرابط في الوصف. في فعاليات مختلفة موجودة هناك. شكرا جدا يا عزيزي المشاهد على وقتك. كان معاكم جيو، وسلام.